حركة. كفو كفو حركة. عافية عافية. كفو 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 حركة. قبل نعد قبل نعد. Basta dia. بسم الله بسم الله. هنا طبعا مو واضح، هنا واضح. ما هذا جراد صح؟ هذه حقت آخر شي صورته. لا لا يا خالد السما طفت. زادوا يا خالد زادوا. يا لطيف. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. شايف انا اخذت عادات؟ لا اله الا الله. شوف شلون استراب الجراد. الجراد في مواقف المسفلة.